Salam alaikum. Dans la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا la représentation graphique ou la résolution graphique pour le cas de la minimisation. Dans la vidéo précédente, شفنا la représentation graphique pour le cas de la maximisation, c'est-à-dire lorsque le producteur cherche à maximiser son profit ou son chiffre d'affaires. Dans la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا la représentation graphique lorsque le producteur cherche à minimiser son coût de production. Donc, ناخذوا هذا l'exemple ديال minimiser z égale 24x1 plus 20x2. هذه c'est la fonction objectif ou la fonction économique. Les contraintes عندنا x1 plus x2 supérieur ou égal à 30, x1 plus 2x2 supérieur ou égal à 40. Avec x1 et x2 sont toujours positifs. Rappelons que la représentation graphique, قلنا بأنه les étapes. La première, c'est représenter la fonction objectif, ou la économique. La deuxième étape, la représentation des contraintes. La troisième étape, c'est chercher le domaine, les solutions réalisables, ou les solutions optimales. Donc, غنبداو بلا fonction objectif ou la fonction économique. Donc, غادي ناخدو z. Donc, z égale 0. C'est-à-dire 24x1 plus 20x2 égale 0. Donc, حنايا غادي نحاولوا نلقاو x2. Donc, غتبقى لينا 20x2 égale هاد 24x1 ملي غتمشي للجهة الأخرى غتولي موان 24x1. مزيان، غتبقى ليا x2 égale موان 24 sur 20 x1. غنختزل، غتبقى عندي هنايا موان 6 sur 5 x1. هنا سي x2. مزيان، هادي سي لا بونت. لا بونت قلنا بحال في لا ريغل y égale à x. y سي x2, a سي موان 6 sur 5 و x1 هي سي x. دونك موان 6 sur 5 هي لا بونت. دونك باش نتخاصي واحد لا دغوات ونغبريزونطيها خصني دو بوين توجور. ها البوان الاولى ها البوان الثانيه. كناخذوا المره الاولى زيرو، يعني x1 كنعطيوها زيرو. إلا عطيت لي x1 هنايا زيرو غتضرب في ناقص 6 على 5 غتولي x2 إيكال زيرو. دونك هادشي كله غيولي زيرو. دونك x2 زيرو. ها البوان الأولى. بالنسبة للدوزيام بوان، مادام عندي هنايا 5 غنحاول نعطي ل x1 5 باش تمشي 5 مع 5. دونك غنعطي ل x1 5 غتمشي 5 مع 5 غتبقى ليا موان 6. دونك 5 مع 5 غتبقى x2 إيكال موان 6. عندي جوج ديال لي بوان دابا نقدر نتخاصيهم في هاد غوبير اللي عندي. دونك غادي ناخد 0 0 كاينه هنايا. دونك 0 0 كاينه هنايا. عندي 5 موان 6. دونك 5 في لي زيكس 1. دونك هنايا عندي 10 هنا غتكون 5 موان 6 غتكون هنايا في لابارتي نيجاتيف ديال الغوبير. دونك هنايا دونك غتكون عندي موان 6 هنايا. غيتلاقاو هاد جوج غيعطيوني الدوزيام بوان. دونك غنقدر نتخاصي fonction objectif ou la fonction économique هي هادي avec z égale 0. مزيان، منين تخاصيت انا لا فونكسيون اوبجيكتيف او لا فونكسيون ايكونوميك خصني دابا نتخاصي لي كونترانت. غنبداو بالكونترانت الاولانيه اللي هي x1 plus x2 supérieur égal à 30. دونك هي x1 plus x2 égale 30. كتولي عندي سو فورم دون ايكواسيون. دونك خصني حتى هي دو بوين. غنعطي البوان الاولى سميتها a والبوان الثانيه غنسميها b. مزيان، غنعطي ل x1 0. الا عطيت ل x1 0 غادي تمشي شحال غتبقى ليا x2 ايكال 30. دونك هنا غتبقى ليا 30. لا دوزيام فوا غنعطي ل x2 0 هنايا غتمشي x2 غتبقى x1 ايكال 30. مزيان، غندوزو الكونترانت نيميرو 2 اللي هي x1 plus 2 x2 égale à 40. حتى هي دو بوان نعطيها السي ونعطيها الدي. مزيان، غنعطي لي x1 0 هاهي غتمشي غتبقى ليا جوج x2 égale à 40. دونك x2 égale 40 sur 2 هي 20. غنعطي لا دوزيام فوا x2 0. دونك 0 فوا 2 سي 0 غتمشي غتبقى ليا x1 égale 40. دونك x1 égale 40. هما ولاو عندي جوج ديال لي بوين في الكونترانت نيميرو 1 و 2 بوين في الكونترانت نيميرو 2. دونك دابا نقدر نتخاصيهم في هاد الغوبير اللي عندي. غنبدا ب a. غنبدا ب a عندي 0 30. دونك 0 كاينه هنايا
و 30 كاينه هنايا في لي زيكس 2. دونك ها 30 هادي اش غنسميها؟ هادي غادي نسميها ا. غندوز لبي. بي قال لك 30 0. دونك 30 كاينه في لي زيكس 1 هي هادي، وها 0 فين كاين. دونك هادي غنسميها بي. مزيان غنتخاصيها بهاد الكولور روج. مزيان هادي كونترانت نيميرو 1. غناخد الكونترانت نيميرو 2. هاهي فيها السي و الدي. السي فيها 0 و 20. دونك 0 كاين هنا و 20 كاين هنا. دونك هادي غنسميها السي. دي 40 0. دونك 40 كاين هنا و 0 كاين هنا. دونك هادي دي. مزيان غنتخاصي هاد droite numéro 2 40 avec 20. دونك l'intersection التقاطع ديال جوج ديال لي دغوات هي لا سوليسيون اوبتيمال. منين غندير لها الاسقاط ها هي غتعطيني 20 10. سيتادير ان x1 égale à 20 و x2 égale à 10. et donc z كنشد x1 و x2 كنعوضهم في z. يعني هاد z اللي عندي مينيميزي z 24x1 هاي 24x1 بلس 20x2. دونك غتولي 24 فوا 20 بلس 20 فوا 10. دونك غتعطيني غنديروها بالكالكولاتريس غادي تعطيني 600. مزيان هذه لا سوليسيون اوبتيمال. مي توجور خصني نتاكد منها حيت تقدر الاسقاط ما يعطينيش 20 ما يعطينيش 10. دونك باش نتاكد خصني ندير لا ريزوليوشن ديال هاد لي دو دغوات اللي عندي x1 بلس x2 ايغال 30 و x1 بلس 2x2 ايغال 40. دونك لا ريزوليوشن كتكون كناخد هادوك لي دغوات بجوج كنحاول غندير لهم لا ريزوليوشن. دونك عندي جوج، عندي x1 بلس x2 ايغال 30 وعندي x1 بلس 2x2 ايغال 40. دونك كنشوف هنايا عندي بانه x1 بحال x1 غنحاول ندخل واحد الموا هنايا باش يوليو اعداد متقابله ويمشيو. دونك هنايا الا دخلت موا هاهي غنضرب هنا في موا اش غتولي عندي؟ غتولي عندي موا x1 موا هاد الموا غتدخل هنا وغتدخل هنا وغتدخل هنا. دونك موا x1 موا x2 ايغال موان 30 موا x2 ايغال موان 30. الثانيه غتبقى بحال غتبقى عاديه x1 بلس 2x2 ايغال 40. دونك هاد جوج غندير لهم لا سوم بلس. الا درت لهم لا سوم بجوج اش غتولي عندي؟ غتولي عندي موا x1 موا x2 بلس x1 بلس 2x2 ايغال كوا؟ ايغال موان 30 ناقص 30 زائد 40 بلس 40. مزيان بلس 40. مزيان دونك غتمشي عندي موا x1 مع x1 اش غتبقى؟ تبقى ليا موا x2 بلس 2x2 ايغال موان 30 بلس 40 راه هي 10. دونك هنايا موا x2 بلس 2x2 راه هي x2. مزيان ايغال 10. ها الاولى لقيتها x2 ايغال 10. غنشدها وغادي نعوضها في وحده من هادو، يا اما هادي يا اما هادي باش نلقى x1. غنعوضوها حنا في هاد الاولانيه. دونك x2 ايغال 10 هاهي غنعوضها عندي x1 زائد 10 اش كتساوي 30. دونك x1 ايغال 30 هاد 10 غتمشي لجهه اخرى تولي ناقص 10. دونك x1 30 ناقص 10 هي 20. ها هي x1 ايغال 20. دونك x2 ايغال 10 و x1 ايغال 20. دونك نفس هذاك الشيء اللي لقيت فاش درت الاسقاط بجوج x1 ايغال 20 ها هي x1 ايغال 20 و x2 ايغال 10 ها هي x2 ايغال 10. دونك بجوجهم كنعوضهم في لا فونكسيون اوبجيكتيف اولا لا فونكسيون ايكونوميك وغيعطيوني z ايغال 600. مزيان حتى لحد هنا لقيت لا سوليسيون اوبتيمال. غير بالنسبه لو دومين حيت توجور كنحدو واحد لو دومين في الفيديو بريسيدونت اللي شفنا ديال الكا ماكسيميزاسيون قلنا بانه بلا ما نبقاو نعوضو بزيرو باش نعرفو الدومين خدينا لا ريغل
توجور بانه الا كنت خدام في الماكسيميزاسيون غنخدم على هذا لو دومين التحتاني، الا كنت خدام في المينيميزاسيون غنخدم على لو دومين الفوقاني. دونك انا خدام في مينيميزي زد، دونك لو دومين غيكون عندي هو هذا. دونك الا بغيت ليميتيه كيفاش غيكون بادي من هنا، ها هو من هنا هكا غيجي حتى لهن، هادو هما لي ليميت ديالو. دونك لي بوين لي ليميت ديال لي بوين عندي ا، ها هي عندي ا، هادي غنسميها باغ اكزومبل جي، وعندي دي، ها هما عندي ا عندي جي وعندي دي. مزيان، هذا هو الدومين اللي غادي نخدم عليه في الكا ديال المينيميزاسيون. دونك كنشد هاد لي بوين اللي عندي اللي حنا سميناهم دي سومي. دونك عندنا لا ريغل ديال اللي سمينا حنايا لينوميراسيون دي سومي، الميثود انوميراسيون دي سومي. دونك هاد لا ميثود كناخدو غير هادوك لي سومي ديال هذاك الدومين. دونك عندي ا هي الاولانيه كتعطيني زد ا، وعندي جي كتعطيني زد جي، وعندي دي كتعطيني زد دي. مزيان، هاد ا يا اما كناخدها من هنايا يعني 30 0، يا اما كنجيبها من في لقيت المره الاولى، هاهي لقيتها بانها 0، هاهي دونك 0 30. لقيت دي حتى هي بانه 40 0، هاهي 40 0. جي هي هادي، دونك هي الانترسيكسيون ديال هذا دغوات مع لا دغوات، ديجا لقيتها بانها هي 20 10، دونك هي 20 10. دونك هاد لي بوين اللي لقيت اش كندير؟ كنعوضهم في لا فونكسيون اوبجيكتيف او لا فونكسيون ايكونوميك اللي هي هادي مينيميزي زد. دونك كتولي في الاولى غنشد 0 غنضربو هنايا في اكس 1، 24 في 0 غتمشي غتبقى ليا 20 في 30. دونك 20 في 30 راه هي 600، هي 600. مزيان، غادي ندوز للثانيه اللي هي جي. هنايا اش عندي؟ لانه 24 فوا 20 وعندي 20 فوا 10، دونك اش غتعطيني؟ غتعطيني 680. مزيان، دونك غناخد البوين ديال دي 40 0، غنشدها حتى هي غنعوضها 24 فوا 40 بلس 20 فوا 0. مزيان، اش غيعطيني؟ غيعطيني 960. دونك عندي هنايا 600، عندي هنايا 680، وعندي هنايا 960. مزيان، دونك في هاد لي نوميراسيون دي سومي لو برودكتور قلنا il cherche à minimiser son coût de production. دونك خصو ياخد زد اللي هي صغيره بزاف، زد اللي هي صغيره بزاف عندنا 600 680 960. دونك زد اللي صغيره هي 600، هي هادي. دونك la meilleure solution هي هادي، هي A 0 30 زد A égale 600. دونك هادي هي الميور سوليسيون. هذاك الشيء علاش توجور خصني نتاكد من بهاد لي نوميراسيون دي سومي. واخا كندير الاسقاط ديال هاد جوج ديال لي دغوات وكنحصل على لي بوين وكندير لا ريزوليسيون ديال لي دو دغوات، ولكن ضروري ندوز من لي نوميراسيون دي سومي، حيت هذا هو الدومين اللي كيعطيني لي سوليسيون اوبتيمال. هذا هو الدومين ديال الرياليزاسيون. توجور خصني ندوز من هاد الدومين وناخد لي سومي ونشوف هادوك لي سومي اصغر حاجه في الكا ديال مينيميزاسيون. في لو كا ديال ماكسيميزاسيون خصني نشوف زاد اللي هي كبيره. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون او لا ريزوليسيون غرافيك. Je vous souhaite bon courage et merci pour votre attention.